تمام يا فندم. مقدم مقاتل محمد ابراهيم زويل، قائد خط سمك فندم. عندي فندم عبوه 500 جرام فندم سمك بولتي، عبوه 1 كيلو فندم بولتي، عبوه 500 جرام فندم فري، عبوه 1 كيلو فري يا فندم. لا يا فندم لسه فندم التسويق يا فندم. مشهد من شلال من المشاهد المهينه للجيش وظباطه وعساكره، في الاخر يقول لك انا اعمل اللي انا عايزه واللي مش عاجبه يتفلق، لو فيكم راجل يطلع لي. عايز اقول هنشتغل، واحنا كنا المفروض في افتتاحات كثيره خلال الفتره اللي فاتت. لا، احنا هنفتتح كل مشاريعنا على طول بقى. طب اللي هيزعل يتفلق. عايز اقول الله بقى، ولا دراسات جدوى ولا انت عارف ايه. وطريق الاقليمي اكبر دليل. قال لك كامل احنا كنا فاكرين ما تجيله من هنا، بس جات له من هنا غفلتنا بنت اللذينه، وجات له من الناحيه الثانيه في الطريق راح. مش مهم المشروعات دي معمول لها دراسات جدوى ولا لا. لا ده كدنيسه يابا، مش مهم اللقطه. عباس كامل قال له ونعمل كده وللملايين ونعمل الشركات وبتاع وبس. اللقطه كده، اللقطه كل حاجه من غير دراسه جدوى، واللي مش عاجبه يتفلق. بص للموضوع ده من خلال دراسات الجدوى وانا في تقديري واحنا في مصر كان دراسات الجدوى لو انا مشيت بيها وخليتها العامل الحاسم في حل المسائل في مصر، انا اتصور ان احنا كنا هنحقق فقط 20 ل 25%. لقطه عدد زي بالظبط ابني قصور زي ما انا عاوز، واللي مش عاجبه يخبط راسه في الحيطه. فنيجي نتكلم والموجه تعلى والحقه ده بيعمل قصور. طبعا انا ببني في العاصمه دوله لا مؤاخذه الدنيا كلها هتتفرج عليه. امال ايه؟ هي مصر شويه ولا ايه؟ انا بكلمكم بجد والله. انتوا فاكرين مصر شويه يعني ولا حاجه؟ طيب قصور رئاسيه. امال ايه؟ انا عامل قصور رئاسيه وهعمل. هي ليا؟ انا بعمل دوله جديده. هو انتوا فاكرين لما تتكلموا بالباطل هتخوفوني ولا ايه؟ لا، انا اعمل واعمل واعمل. اقول لك البلد بتتبني بالقصور الرئاسيه والبورصه. رئيس امريكا اللي فيها قصر رئاسي واحد هو البيت الابيض، مش مقيم حتى في البيت الابيض، مقيم في بيت ليه في واشنطن واتنقل في بيت تاني. امريكا. ترامب ينقل مقر اقامته الى منتجع بالم بيتش بفلوريدا. قال الرئيس انه سينقل مقر اقامته الى منتجع بالم بيتش بولايه فلوريدا بدلا من برج ترامب تاور بنيويورك. واعرب ترامب في تغريده ليه عبر مواقع التواصل نقلتها الواشنطن بوست عن حبه وتقدير نيويورك وشعبها وانه سيظل كذلك دائما، مرجحا السبب في تغيير مقر اقامته الى المعامله السيئه من بعض الزعماء السياسيين في نيويورك له، رغم انه يدفع ملايين من الدولارات في المدينه والولايه والضرائب المحليه كل عام. وكانت مصادر اعلاميه اخرى قد كشفت ان ترامب تقدم بطلب لتغيير مقر اقامته الاساسي في اواخر سبتمبر الماضي الى منتجع بالم بيتش. ده رئيس امريكا. رئيس امريكا اللي حصل تصويت تاريخي لعزله من منصبه. قلنا لك قبل كده انه التصويت سينجح، قلنا ده لحضرتك بفضل الله. في اول 24 ساعة اول ما الدنيا اتقلبت من رئيسة الكونجرس بعد الفضيحة، فقلنا انه تصويت الكونجرس سينجح. مشكلة في مجلس الشيوخ، وبالفعل تصويت تاريخي على عزل ترامب حصل. هنتابع ده برضه. السيسي طلع كمان يقول لك موجهه رسالته للقطاع الخاص، تعالوا معانا شاركوا في مشروعاتنا. لكن لا يهمني انا اللي انا اقوله ان احنا بيعمل في القطاع او في القطاع في شركات اللي احنا بنتكلم عليها، احنا بنتكلم في عشرات الالاف. يعني هنا واحنا كنت اتكلمت برضو في النقطه دي وقلت يا ترى الثواب الزراعيه اللي بنتكلم عليها اللي هي الزراعات المحميه، تفتكروا لما يكون في 10,000 فدان ثواب زراعيه، انا بقول 10,000 مش 40,000 و50,000 و100,000، كام شاب
وشابه هيشتغلوا فيهم. وده اللي يهمنا، ان احنا ندي للناس امل ان في تغيير وفي فرص للعمل بشكل او باخر. يهمني برضو ان انا اقول لكم ان احنا القطاع الخاص مرحب بيه للشراكه في كل اللي احنا بنقول لكم عليه ده. يعني لو النهارده وانا قلت الكلام ده واحنا بنفتتح المشروع بتاع الصواب الزراعيه في محمد نجيب، قلنا يلا اتفضلوا معانا، خشوا وشاركوا معانا في هذه الصواب واشتغلوا، وبرضه في المصانع دي. هذا الكلام كذب. لا يمكن يكون في شراكة بين المدني ومشروعات الجيش. المدني يشتغل من خلال مشروعات الجيش من الباطن. الشراكة، تعال شاركني يا عم. بتعمل ايه؟ والله انا بعمل بطاطا وبعمل كحك وبعمل، تمام، والله دي مشاريع بتكسب قوي. اول حاجة بتطلبها من اللي انت رايح تشاركه ايه؟ ورق المشروع. تكسب كام؟ مستحيل مستحيل تقول للعبد، ما هو المدني ده عبد، انت بتكسب كام؟ مستحيل. مشغل بكام؟ ضرايبك كام؟ ما تدفعش ضرايب. اللي شركك ده هيدفع الضرايب وانت ما تدفعش ولا ايه بالظبط؟ مثلا يعني ده على سبيل المثال النص بتاعه في المصنع بتاع في الصوب الزراعيه هيتحسب الكهرباء ليه وانت ما تدفعش، ولا انتوا الاتنين مش هتدفعوا؟ تبقى بزراميط. هو هيجيب موظفين يدفع له 3000 وانت تجيب الموظف العسكري تدفع له 250 مثلا. عايز افهم شراكه على اساس ايه؟ على اساس ايه؟ هذا التطور اذا فرضنا الخط على امتداده بيستلزم سنتين من الشفافيه، ان الشعب يطلع على الاقل، يطلع على كل حاجه ويشوف منشآته ويشوف فلوسه ويشوف حاجته، يشوف حساباته، ومثمنين قضائيين ومثمنين وحسابيين ومراجعين حسابات عشان تعرف ايه اليغمه دي. تعال شاركنا على اساس ايه؟ بورصه على اساس ايه؟ اللي مش عاجبه يخبط دماغه في الحيط. هو ده العنوان في مصر. مصر اللي شعبها للاسف ملوش مكان. في عز ما خلوا الجيش يبيع خضار في الشارع، المواطن اللي بيبيع بطاطا في اسيوط اتبهدل واتخذ عربيته عشان خاطر مصر. ليه مش زي العسكري؟ لا مش زي العسكري. العسكري بيبيع لمصلحة الباشا، انما انت بتبيع ليه؟ انت عبد. البيع ده بتاعنا احنا. صوروها او خلوا رئيس المدينه يرضى. صوروها في النت. خش وراها ما تنموش يا عم، انت تعطيكم التحكم ده وصوروها وابعتوه. يخرب بيتك. شغلوه هو يا اخي اكل ازاي؟ مش حاجه يا عم، مش مصور حاجه. الصور اللي حصل صور يا عم، صور يا خش يا عجان يا خش ولا والله ما تجيبوش انت. صور خلوا يحتفلوا دول. انا مش من العين. بقول لك حاجه ادينا الاخ ادينا الاخ شسيم عدي لنا مش شسيم عدي لنا هنقعد. انت متخلف ده ولا ايه؟ عاوزة والله ما بحكم جنيه. والله انا عاوزة اخد علاج، مش عاوز اسلم ولا اعمل حاجة. انا والله تعبت خدوا منه خدوا فرن البتاع ده الفطير. انا اللي غلبان يا بطاطا، ارحموني ارحمني يا رب. هتقول لي ده بائع جائل ومش عادي ان هو يبيع في الشارع ودول بينفذوا القانون؟ ليه القانون بيتنفذ على البائع الجائلين بتوع القوات المسلحة؟ هل من الطبيعي ان الجيش ينزل بعربيات الشوارع يبيع فيها لحمة وخضار
والمواطن الغلبان ما يبيعش. للاسف هذه المقارنه حقيقيه. الدول اللي بتحترم شعبها حكيت لك ده بتوفر لهم مكان محترم يبيعوا فيه بشكل ادمي، مش في الصحراء من غير ما يعطلوا الطريق. وعرضت لك حكايه الاسواق اللي بتتعمل في تركيا وعملت عنها حلقه. توفر لهم اسواق محترمه. لكن في مصر المواطن مالوش تمن، مالوش تمن، وانت عارف كده كويس. هذا الشعب اهو اهو